ما هو الركن الثاني من أركان الإيمان؟ نعم، الركن الثاني من أركان الإيمان ما هو؟ نعم، الإيمان. اشرح يا رجل. هلتنياو يا إيمان مسراتو ما نيونو عندنياو تنقروا ما نيونو. نعم، الإيمان بالملائكة عليهم السلام. بملائكة واش معنى؟ كيف نؤمن بالملائكة عليهم السلام؟ بملائكة ما من مالات ديت أرجعنا من قلته. نؤمن بأنهم عالم غيبي. لنا منا وإن سو يهونوا عالمنا توجين يا كروك هنيا كتبتك بعد ما نجني تو. يعني لا نراهم. عنا تو. ليس معنى هذا أنهم يعلمون الغيب. لا. لا يعلم الغيب إلا الله. على ما الغيب سبال الناس رؤيا قالوا ما لا تعلم كنيك يا إراقنا تشوك هاساك ما لك نجي الناس عاقوا. ارفع رجليك، لا أحد يمد رجلي. نعم، خلقهم الله من نور. الله كبرهان خطروا أتشوان. يطيعون الله ولا يعصونه. الله أن يقزلوا ولا جلو. لهم أرواح. روح لا تشو. روح القدس الدليل. الشاد أروح نطوه هنا أروح الله أكال الله لهم أجساد لنسو أكال الله لهم عقول لنسو أمر الله لهم قلوب لنسو لبنا أمر الله حتى إذا فزع عن قلوبهم ما سجى يعني زال عنهم الخوف هنسو كلبات فرعاتو سيوجد يا لو ما ترجع نؤمن بكل الملائكة عليهم السلام بملائكة بتقلو بملا ملائكة وشنا من الله وبما علمنا الله سبحانه وتعالى من أسمائهم الله سمعت شون ترتوب نجرا من ملائكة وشنا من الله كجبريل جبريل نمسل وميكائيل ميكائيل نمسل وإسرافيل إسرائيل نمسل عليهم السلام بالنس لي الله سبحانه وتعالى سلام اسفن وبما علمنا الله سبحانه وتعالى من أعمالهم كجبريل عليه السلام موكل بالوحي ياندان داتو يسرى درشات شونم جبريلني نمسل وحي بوحي انجاورد بنباياتو شلاي بتوكلو شيل هذا الجوال قرب علينا وبما علمنا الله سبحانه وتعالى من صفاتهم ينس البهريات وجه الله ينقرنن انديها ولنا منه مثل لا يعصون الله ما أمرهم الله عيون الجلوم كاذا ذاته بمقاس يا ذاتهم والأخبار التي جاءت عنهم سلا الناس ومتعونه الله ورئينا من الدين هذا الإيمان بالملائكة عليهم السلام بملائكة ما من مالتهين يكتت مرة أخرى ليلة دمو عالم غيبي عالم ناتشو هنيا يراقوهم خلقهم الله من نور كبرهان يفتراتشوهم يطيعون الله ولا يعصونه اللهم متاززوا يما أمتو لهم أرواح روحي الله وأجساد أكال يا الله وعقول أمر يا الله وقلوب لبنا يا الله نؤمن بهم بنسونا من الله وبما علمنا الله سبحانه وتعالى من أسمائهم سمعت شونا الله زرزروي نقرن وصفاتهم بهاريات شونا وأعمالهم سراد رسلات شونا والأخبار التي جاءت عنهم سلنسوا يمتعون باتك عليه